يا انيس حاج موسى العزيز، في وقت كانوا الناس يتسالوا على مده الغياب تاعو بعد ما خرج يعرج في الماتش اللي فات contre سبارتا روتردام، صادفهم اليوم مستوى كبير و assist وهدف عالمي contre ستورم غراتس في الدوري الاوروبي. شوف، كاين بعض اللاعبين المظلومين في l'équipe nationale، صدقني غير بعد كل ماتش نهضر عليهم. تحب t'abonner، تحب تروح، دبر راسك، المهم نبقى ندافع عليهم، وانيس حاج موسى واحد منهم. المصغر هذا الله يبارك، كل ما يشد البالون على côté droit، les défenseurs تاع l'adversaire يدير لهم الرعب، وكل طلعه فرصة خطيره. عنده واحد التكنيك في les dribbles ديالو، واحد الشجاعة ما تلقاهمش عند لاعبين مخضرمين وحياتهم كامل يلعبوا في البالون. والو ما يخافش، يدخل في ال choc direct، وقليل وين تلقى البالون تروح من رجله ولا يدوها له. 12 مساهمة في نصف موسم، 8 بيوت واربع تمريرات حاسمه. وما تنساش باللي غاب قريب شهر كامل على l'équipe ديالو كي كان يلعب مع l'équipe nationale في la Coupe d'Afrique. انا بكل صراحة نتمنى لهذا ال joueur يخرج من هذه l'équipe، والله vraiment يستاهل فريق افضل، surtout ولا راح للانجليز. déjà كانت كاينه هضره عليه في تشيلسي وحتى في ليفربول، même ولا راح الفريق اقل من هادو راح تكون نقله نوعية. المهم يخرج من la Hollande. 23 سنه، هذا الوقت المثالي باش يروح لدوري تنافسي اكثر.